مستر جيم. وزي ما شفتوا من العنوان اليوم عندنا لكم انبوكسينج لملابس انمي. طبعا هيكون انمي واحد، الانمي المفضل لي. اكتب في الكومنتات قبل ما اقول، وبعد 3 راح اقول 1 2 3. هو انمي دراغون بول، افضل انمي واحسن انمي، والانمي الوحيد اللي اتفرج صراحه. انه صح انه في انميات ثانيه حلوه، لكن هذا الانمي اكثر انمي بالنسبه له خرافي، ما حيتكرر لو ايش. العاد لو نزل جزء جديد منه اوكي، لكنه يجي واحد يسوي نفس الفكره حقته اتوقع ما حينجح ابدا، لانه بالنسبه لي ده انمي افضل انمي شفته في حياتي. فبس قبل ما نبدا زي ما انتم شايفين هنا موجود علم السعوديه، موجود اخضر. شيء استثنائي بس انه اليوم يوم التصوير المقطع يوم الوطني، فقلنا ليش ما نغير ونحطه شيء استثنائي لبس اليوم الوطني. بعدين حنرجعها لطبيعي اللي هو اللون البرتقالي ثيم القناه مع صورة القناة. فكل عام وطننا بخير، وإن شاء الله تدوم الأفراح و90 سنة من عطاء ودعم عزك يا وطن. وخلنا نخش على المقطع. أول مرة أشتري ملابس انمي دراغون بول أو انمي عموما بشكل عام يعني، وللأسف خاب أملي، فهل أسميه انبوكسينج هذا المقطع ولا أسميه مقطع تحلطم للأمانة يعني. لأنه صراحة اللي شايفه أنا دحين هنا ملابس يعني هي حلوة كشكل، لكن كلبس مو كلبس سيئة، كشكل حلو لكن كقماش سيء جدا. فخلينا نبدأ بالبلوزة الأولى واللي حتكون معانا، اللي هي دقيقة فين قدام. حلو، البلوزة الأولى هذه حقت مين؟ هذه حقت مين؟ دقيقة، هذا مين؟ شخصية مين هذه؟ هذا سيل يب، شخصية سيل. طبعا كله دراغون بول انتم عارفين. فخمن الشخصية الثانية وهو سيل من ورا. ملاحظ حتى لاحظوا كمان الذيل حق سيل موجود، الذيل حق سيل يا حبيبي موجود، حتى ذيل سيل موجود. شوفوا كيف صراحة هي حلوة، لكن قماشها للأسف وكم طويل، المعلومية كم طويل، وقماشها للأسف قماش اللي هو اسمه نايلو، نوعها نايلو، وبالتالي بسهولة مو تنقطع يعني، سيبوا تنقطع ما تنقطع. قماشها نايلو، عفش نايلو يعني يا واد لازم ما تلبسها في الحر او انه حتودع الملاعب. فهذه الاولى خلنا نطبقها صراحة تطبيق اي كلام. انه بخش على البلوزة اللي بعدها، واللي هي البلوزة هذه اتوقع شفتوها قد نزلت عنها، قد نزلت مقطع وانا لابسها وقلت لكم ايش هاي الشخصية. في واحد جاوبها، واللي هي بلوزة بيكولو. صراحة قد بيكولو يا جماعة ما توقعتها كذا مرة. لو كانت قماش حتكون احلى واحلى صراحة، خرافية جدا حقت بيكولو، خصوصا انه مصممينها من جد على جسم بيكولو، مو انه والله بس ملابسه، لا حتى الصدر. ملاحظة هنا حتى الصدر الاخضر حق بيكولو موجود. ولو كانت كم طويل يا رباء، لكن للاسف ما عندي كم طويل، فما في كم طويل ما حصلت يعني، ولا كان حيكون يمكن حصلت لكن ما اشتريت ما ادري، بس كان حيكون احلى واحلى. وللمعلومية كمان أنا نطبق هذه معلومية كمان، إنه الموقع اللي تعاملت معاه أول مرة اشتري منه صراحة للأمانة. ومن متى تخيل مشتري ملابس أنا؟ من متى؟ من عيد الفطر تقريبا، بعد الفطر بأسبوع أسبوعين اشتريت الملابس. متى وصلتني؟ كل شهر، كل كم شهر توصل لي قطعتين إلى ما اكتملت، ولسه ما اكتملت، باقي بنطلون واحد. فقلت ليش ما خلاص اسوي مقطع مدام مطول بنطلون واحد هو اصلا وموجود واحد يشبهه، فخلاص ما يحتاج. في اللي بعده دحين طبعا قاعد اوريكم بالترتيب الدفعات اللي وصلتني. هذا اول شيء وصلتني اول 2 وصلني مع بعض، ودحين هذا اللي بعده، هذه الدفعة الثانية وصلتني. طبعا الدفعة الثانية بين الفرق بين الدفعة الأولى والثانية تقريبا 2 3 شهور.
ليش ما ادري ليش زي كذا يعني يا جماعة. فالثانية صراحة هذه خرافية مرة، حقت تشين رن، حقت تشين رن اللي هو خلينا نقول تنين دقيقة، حقت التنين يب، حقت التنين وهنا دراغون بول، تنين الكرات هنا، تنين الكرات وجوجو، تنين الكرات، تنين كرات دراغون بول وجوجو وجوجو. صراحة خرافية مرة، خصوصا جوجو كذا هو معصب مرة أسطورية، ومن ورا كمان نفس الطريقة، نفس الطريقة من ورا. لكن زي ما قلت لكم مشكلتها انها نايلو، بس صراحة يعني هذه الملابس ما تلبس الا في البيت، لانه صراحة فيها رسمة، هو هذا يخرج بها. لكن اذا ما كانت نايلو، لكن ده نايلو في البيت يا حبيبي عشان 24 ساعة مكيف وانت مرتاح. لكن البلوزة الجاية دحين اللي حتيجي خمن اشياء، حقرب لكم من مدرسة مدارس اللي كانت في دراغون بول، مدرسة المعلم موتن روشي. يب مدرسة المعلم موتن روشي، هذه حقت جوجو. وكمان مين كانت يا ربي؟ اتوقع حقت كمان اللي هو كرلين، وكمان حقت ياموشا اتوقع اللي لبسها. فهذه البلوزة، هذه اول بلوزة والبلوزة الوحيدة منهم اللي كانت قطنية، يعني قماش، يعني قطن، يعني اقل من انا البسها في اي مكان. فهذه مرة خرافية سادة بس في الشعر حقهم، شعر حق المدرسة او حق معلم روشي يعني. وهنا كمان شعار المعلم، شعار المعلم روشي من ورا كذا. صراحة خرافية مرة. هي مشكلتها في اللون البنطلون اللي معاها، لازم اسود ولا ما حتحصل بنطلون مناسب، ابيض ممكن يجي. لكن صراحة خرافية مرة. لقيت واحدة انها مشقوقة انه جوجو اتضارب، يعني لما يتضارب جوجو وتيجي كذا شك من هنا كذا في البلوزة، حصلت. لكن فضلت هذه لانه هذه كانت خرافية، لكن خلاص اخترت هذه انا صراحة. هذه لانها سمبل عادية وبسيطة كذا فاخترتها، انه بقية فيها رسوم. نجي دحين الكارثة المكرثة الكراثية، هذا انا قلت بلايز تمشي الحال، يعني زي ما تقول بلايز نايلو تمشي الحال. لكن يا حبيبي ايش رايك؟ اول شيء نحن نبدا في دقيقة في بلوز طلعت في الارض، ويت نجيبها ونرجع. رجعنا بعد ما نزلنا تحت غوطنا، جبنا بلوزة ورجعنا. في بلوزة قبل ما اوريكم الكارثة، لحظة. البلوزة هاي طبعا حتكون حقت جوجو. صراحة جوجو اسطوري هنا فاضي. جوجو سوبر ساياجين هوبركا خرافية صراحة، خصوصا مع النيران هنا. وكمان من ورا نفس الطريقة. صراحة حبيتها الين بكرة، حبيتها صراحة مرة، حبيت هذه احلى. مو نقول من حقت شرن اللي هو التنين مع جوجو، لكن حلوة صراحة مرة حبيتها هذه، لأنه فيها كذا الغضب حق جوجو. عموما جوجو لما يغضب فخامة مو طبيعية، لما يغضب يقاتل. بس دحين نجي للكارثة الأعظم، واللي هي يا جماعة بنطلونات. لكن للأسف خاب ظني فيها. شوفوا اللي هو زي حق السباحة، لكن بنطلون حق السباحة، لكن هذا تقريبا أخف من حق يعني إنه مو نايلون زي حق السباحة مرة بالضبط يعني. هذا مين دقيقة؟ هذه شخصية من الشخصيات اللي في الانمي، اتوقع هذا برولي اذا ما خاب ظني، يا انه برولي. هذا شورت ما يصلح اخرجه معليش، هذا شورت. اتوقع انه يا برولي يا الشخصية اللي تشبه له جات في ارك الاكوان في الانمي، لان برولي ما جاء في الانمي. برولي جاء في الفيلم خاص برولي، فيلم سووه زمان بعدين ما عجب ذكر، يعني ما كان القصة واقعية مرة بزيادة، وما كانت القصة يعني القصة الصح حقت جوجو او حقت برولي، يعني ما في مضيع اليوم. ايش واقعية بزيادة كمان عام تركز، يعني دراغون بول اكثر شيء ما فيه واقعية، اكثر شيء دراغون بول ما فيه واقعية. طبعا هنا كمان من ورا نفس الحكاية. صراحة هذا فخم مرة حلو عجبني، ومداني البسه، يعني بنطلون كويس نوعا ما، يعني ما هو يعني نايلون زي البقية، لكن اسطوري صراحة. الموقع بعد كذا من متعامل معاه البتة. في مواقع ثانية ان شاء الله نتعامل معاه، غير كذا من متعامل معاه انه سيء. نيجي لاخر شيء واخر بنطلون معانا، واللي هو في منه واحد يشبه له، هذا اللي هو بنطلون جوجو.
بنطلون جوجو هذا زي ما انتم ملاحظين فخامة. بدأنا نطقم مع البلوزة البرتقالي ويطلع خرافي، لكن للأسف هذا شفاف. ما أعرف كيف برتقالي شفاف، لا تسألني يا خوي. ومن ورا نفس الطريقة كمان. صراحة فاخم فاخم فخامة مو طبيعية. يعني كنت بشتري كمان بنطلون بيكولو وأطقم بلوزة بيكولو بنطلون بيكولو، لكن بنطلون بيكولو ما اشتريته لأنه طلع إنه مرة ضيق. أنا ما ألبس ملابس صراحة، ما ألبس بنطلون ضيق علي السلامات. سلامات، أنا ألبس واحد واسع ومتضايق من ثمن بس ضيق سلامات. هذا كمان شفاف، لو اشتريت طاولة شفاف بزعل مرة. بنطلون شفافة. البنطلون اللي باقي زي هذا طويل، مو طويل يعني زي هذا، لكن هذا طويل. اللي باقي شورت، بس الفرق انه اللي باقي شورت. فهذه الملابس بكل بساطة 5 بلايز وبنطلونين. صراحة أفخم واحدة عندي بالنسبة لي، حاطلع لكم هي دحين نشوفها مع بعض. أفخم، خلنا نقول أفخم اثنين. خلنا نقول دقيقة، هذه معايا طويل العمر. اوب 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 اوب. دقيقة اختلط الحبل من نابل. ايوه، عندنا هذه فخمة مرة أسطورية حقت جوجو تنين كرات السبع. عندنا هذه حقت جوجو هو بالسوبر سايان. صراحة هذه لو كان معصب وكان فيها ملامح أكثر، يعني رسمين وجه جوجو صحيح، يعني إنه حاطين عيون مظبطينها مرة حيكون أفخم يا جماعة. لكن ما أدري ليش ما سووا زي كذا. لكن صراحة مجملا حلوة صراحة الملابس. احنا فرق زي ما قلت بس بالقماش، لكن صراحة قد الملابس صراحة كرسمات أسطورية 100%. كرسمات أديها 9.5. 9 نديها 9 عشان حقها ما ينظلم. في أحلى من أكيد 9. لكن قماش 5/10. حتى 4 مع الرحمة والشفقة، لأنه في بلوزة طلعت كويسة فخلاص عشان دي البلوزة تسامحهم ما يديهم 0. فصراحة هذا الموقع بعد كذا ماني متعامل معاه وما حاول لكم ايش اسمه عشان ما انصح يتعامل معاه في الملابس. تعامل مع الكترونيات شيء ثاني تعامل معاه، لكن ملابس ما انصح. فيب. وكمان في شغلة مهمة قبل ما اختم المقطع الماضي كان في مشكلة انه كان وجهي نوعا ما مظلم، فاعتذر عن دي المشكلة وعرفت سببها وقاعد احصلها الحين في هذا المقطع. حسنتها الحمد لله، فبعد كده ان شاء الله ما تكرر. فعد الحين اصلا من اللايك والنشر شيء. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. بيس. انشر المقطع في كل مكان وانشر القناة عشان نقدر نستمر، وبدعمكم دائما نستمر. بيس. سوي لايك، سوي شير، لا تنسى تسوي سبسكرايب. سوي لايك، سوي شير، لا تنسى تسوي سبسكرايب عشان تنضم لجيش مستر جيم، الجيش الأفضل في الكون الأفضل في الكون وبلا منازع. with